قلت له لأخوي، هو هلا بشوي فات قناص يعني، بس والله أخوي بس بيتحدى كم واحد. عندي رفيق سيف، ما أفضح اسمه، نشرته نزل ضدي room. لا تنسوا إذا أنت مشترك بالقناة حط like، إذا أنت ما مشترك اشترك وحط like. أخوي قتل، شفتك يا أخوي. هاي الخطة بتصير مع كتير عالم يعني. ليه لوته وانت كأنه عنده؟ لوته والله ما لوته انا. انت مفكرني غبي ولا كلمة. علي يلا اخلع علي طلع. لا اطلع اطلع، تحداني هون تحت يا غبي. هيدي الصحراء. والله بلعته على اخر ست نقط يا بوه. ما حد جدي، اخوي عم يقول لي ما حد جدي، بس بدي اجيب بس اشياء بسيطة، والله اشياء بسيطة بس بنصر الصحراء. شوف اسلحتي عم كبو. الموارد هنا، الموارد هنا. يلا مشان ما تقلي غشاش كامش اسلحة. شو بدي اقاتل بايدي؟ انا ماني لعيب كتير بنصر الصحراء يا شباب. انا كنت يا شباب انا القتل في نص الصحراء. عم كشع اخوي. ايه كفو عم يقنص علي كفو. علي بنص جبت انت ان شاء الله شو كان اسمه، مش بدي انشر على قناتي بنساهم. لا تقوله السكار، لا ما السكار، السكار. ليه ما تخبيه بالبيت علي؟ بيت الخشب يمكن. الله أكبر. لا لا والله جابني الأخ. والله جابني قسما بالله جابني. لا تقولها والله معلم بهاد أنا. مفتوحة ها، بجيب لك إياه. مع أساس أنا بدي أحاربك، ما علي علي حاربك بهاد. أيوة. أنا والله نسيته. ليكو إيه جيب لي إياه علي، جيب. راح بابا فينا خلص. ليكو جبته. ليه؟ اعطيني واحد. والله العظيم ماني ضارب. وينك؟ وينك؟ لا علي لا تقدر. ها هاتو حطه بالأرض. وينه؟ ايه روح عيد الكرة بنتخبى، ما بيصير. لا تقتل. First blood. شعب بدمي، لا تتخبى. ايه عادي تعادل يلا. يا الله ما لحق تجيبه. تمام يا علي جيبها. جيب shotgun. راح جيب الثلج القنبلة. والله لعبيه تبعيتي كثير، خزنت الدنيا معي. تعال شو حط لك جدي ولا لسه؟ تعال يلا. أخي اشتريت لك السلاح. ما بدي سلاحات منك علي، لازم التمثال علي. ما بيصير تكمبر، ما بيصير، ما تكمبر عليها. إذا أنا مكمبر علي طلع وش على وش، راس على راس. مكمبر أخوي بحب التكمبر، بحب الكمبر علي. كأنه أنت عم تلويت، عم تلويت قريب على التلويت. لا تنسوا تشتركوا بالقناة عن جد والله ما عم تشتركوا، موقف العداد المشتركين صار لي زمان. لا تنسوا ما فيني معونا. علي انت ليش مكمبر؟ مانك مكمبر لك علي. اجانا الزوم علي، والله ما بصير. هاي المرة اخوي فازني، بس هالمرة رح انتقم لكم منه. لا هلا بدي انشر الفيديو الثاني، وسلام عليكم.